معقول أنسى رفقات مدرستي؟ شوارع البلد، ملامح ماما، تفاصيل وشه لبابا. الحقيبة واتلاشى وأنا عايشة وعم بتنفس. أنا عن روز ما رح أتخلى، ما رح أدرلها ظهري قدام بارقة أمل وصلتني كرمال المصاري. آخي على شباب وطننا يلي ما ضل طريقة بالعالم إلا ماتوا فيه. الكذبة بتكبر وبتصير حقيقة، والحقيقة نفسها بتصير كذبة وما عاد تصدق. أنا ما عم بهرب من ظرفي أو واقع، الواحد ما في يترك مشاعره ببلد ويروح على بلد تاني. ناطر ترجع؟ صحيح ما بقي عندي بيت بالشام، بس طبعا بدي أرجع. معقولة ما أرجع على الشام؟ في جروح كبيرة أكتر بكتير من اللي صار معك، أوجاعها بتخف مع الوقت ويمكن تختفي. يلي صار عنا خلى الأخ يكره أخوه والابن يكره أبوه. بلوى ونزلت على رؤوس الناس كلها. بس انتوا اللي ربيتوا يا جماعة. ما فينك تتوقع مين هو عدوك وليش. أحيانا بتفكر حالك شايفه وبتعرفه منيح، بتتفاجأ إنه هو اللي ماشي جنبك وماسك إيدك وما بتعرف ليش صار عدوك. تصور أنت ما أصعب إنه يكون تارك عند ابنه. واحد بيقدر بيبيع أخته، شو في شيء بالدنيا سيء ما بيسوي؟ ليش شايلة فكرة إنك ترجعي لبيتك وناسك؟ بيتي ما عاد فيني أحلم، من كتر خيبات الأمل ببطل فيكي تحلم. الحب هو المادة الأساسية اللي مخليتك بهاي المعادلة اللي عم تقول عنها إنها مستحيلة. أنت من وين بتجيبي قوتك؟